السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. دائما في الدروس ديال المحاسبة العامة لا كونطابيليتي جينيرال، واليوم غادي نشوفوا ان شاء الله لي 7 برينسيپ كونطابل فوندامونتو. اذا ملي تنهضروا على لي برينسيپ كونطابل فوندامونتو يعني العدد ديالهم هما 7 المبادئ لي غوتوني، يعني تيبازي عليهم لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل. وباش هاد السبعة المبادئ إلا احترمناهم تيعطونا واحد ليماج فيديل، يعني واحد الصورة يعني شاملة ديال لا سيتوياسيون باتريمونيال ديال لونتربريز. ودونك أي شركة مفروض عليها أن تحترم هاد لي برينسيپ. أول برينسيپ هو لو برينسيپ دو بيرمانونس دي ميثود، مبدأ دوام يعني الطريقة باش نخدمو. دونك بالنسبه لهذا البرانسيب اش يقول لنا؟ تيقول لك بانه من واجب على الشركه باش تقاد بوغ ايطابليغ هذوك لي زيتا دو سانتيز ديالها. لي زيتا دو سانتيز هما 5، عندنا البيلون، الحصيله، لو سي بي سي لو كونت دو برودوي دو شارج، عندنا او اس جي ليتا دي سولد دو جيستيون، عندنا طابلو دو فينانسمون، وعندنا ليتيك سيتادير ليتا دي انفورماسيون كومبليمونتير. هاد لي 5 ايتا دو سانتيز يعني لا بريزونطاسيون ديالهم يعني من سنه الى اخرى دان اكزرسيس ا لوتر، ان اكزرسيس كونطابل ا لوتر. ان اكزرسيس كونطابل اللي قلنا هي واحد لا بيريود اللي تتبدا في شهر 1 وتتسالي في شهر 12، وقلنا بان راه لونتربريز المده ديالها ولا لا ديغو دو في ديالها يعني 99 عام. داكور، يعني شاك اني خصنا نبقاو نديرو نفس الطريقه، ما غاديش نغيروا طريقه من سنه الى اخرى. الطريقه ديال البريزونطاسيون ديال لي زيتا دو سانتيز. بالنسبه للمبدا الثاني هو لو برينسيپ دو سبيسياليزاسيون او بيان لو برينسيپ دانديبوندونس دي زيكزارسيس. دونك اشنا هو هذا المبدا؟ هذا تيقول لنا بانه يعني كل سنه ماليه، يعني قلنا تبدا في شهر 1 وتسالي في شهر 12، خصنا ندخلوا فيها فقط لي شارج ديالها، يعني دوك المصاريف ديالها ولي برودوي ديالها. ناخذ مثال، ما تنشوفوش لا دات دو ريغلومون ولا لا دات دونكيسمون. نعطيك مثال، مثلا اون انتربريز شرات لا مارشونديز في 29 شهر 12 2020، مثال 29 شهر 12 2020. دونك هاد لاشا علاش من اكزرسيس غادي تحسب؟ ميم سي واخا انه الريغلومون ما غاديش يكون حتى لشهر 1، سيتادير اشا اكريدي ما غاديش نخلصوا الفورنيسور حتى لشهر 1، ما تتهمناش حنا لا دات دو ريغلومون، تتهمنا لاشا يعني غاطاشي على كل ليكزرسيس اش من سنه. دونك غاطاشي على ليكزرسيس 2020، ما غاديش ندخلوها في ليكزرسيس 2021. دونك غادي نحسبوا هاد لا شارج على ليكزرسيس 2020. دو ميم عندنا فونت دو مارشونديز في لو 31/12 في 2020 مثلا، بعنا سلعه، واخا الكليون ما غاديش يخلصنا حتى لشهر 2 ولا حتى شهر 1 ولا حتى شهر 3، حنا ما تيهمناش لا دات دو ريغلومون، غادي ندوزو هاد الفونت على ليكزرسيس 2020. دونك يعني شاك اني غادي تكلف بالمصاريف ديالها والمداخيل ديالها. troisième principe هو البرانسيپ دو كونتينيتي ديكسبلواتاسيون، بمعنى قلنا بان لونتربريز عندها 99 سنه. ملي تنكريو حنا اون انتربريز تنأسسوا واحد الشركه، الهدف ديالنا هو الدوام والاستمراريه ديال هذه الشركه، يعني لا بيرينيتي ديالها. ودونك لا بيرينيتي ديالها مرتبطه بمدى تحقيق هذه الشركه دي بينيفيس، يعني ارباح. ولكن هذاك لو جيرون ولا داك لو ديريكتور ولا داك يعني الناس اللي جابوا هذاك راس المال تيحاولوا ما امكن يحاولوا الشركه تبقى لمده اطول، يعني لا بورسويت نورمال دو سيز اكتيفيتي، يعني يحاولوا ما يديروش اخطاء اللي تتدي يعني لا ديسولوسيون ديال لونتربريز. حيت المحكمه هي مثلا الشركه تيكون عندها ديون، يعني تتراكموا الديون عليها، يعني الدوله ولا نقولوا المحاكم هما اللي تعطي الراي ديالها باش ان هذه الشركه تقدر دار ليها ما يسمى بلا ديسولوسيون ولا تباع في المزاد، الماتيريال ديالها، الممتلكات ديالها، الباتريمون ديالها يتباع في المزاد العلني. دونك حنا ما تكونش عندنا واحد النيه مبيته انني غادي نخدم بواحد الشركه واحد 5 سنين وغادي ندير لها فايت، انه خصها تكون عندنا لا كونتينيتي ديكسبلواتاسيون. سي بوركوا في لا رياليتي في الواقع تلقاو بعض الشركات، تلقى شركه فلان وابنائه، تلقى شركه تيورثوها الناس على من جيل الى جيل.
لو برانسيب دو كو هيستوريك. شنو هو لو كو هيستوريك؟ يعني التكلفه اللي تبقى يعني ان اي ايموبيليزاسيون مثلا اي اليمون، مثلا شرينا واحد الماتيريال دو ترونسبور، شرينا بواحد لا فالور دوريجين ديالو، لا فالور داكيزيسيون تساوي 300,000 درهم، ميم سي ان هذا الماتيريال دو ترونسبور لا ديغو دو في ديالو 5 سنوات، الا شرينا ب 300,000 درهم تيبقى في لا كونطابيليتي 300,000 درهم، ميم سي ان تيوقع لي ما يسمى بلامورتيسمون، لا ديبريسياسيون دو لا فالور ديالو مع لو طون مع ليزاج مع لوبسيليسونس، راه اوتوماتيكمون تنقص القيمه ديالو مع الاستعمال. داكور، دونك واخا تنقص الاستعمال ديالو راه تندوزها في واحد لو كونط دامورتيسمون، ولكن لا باز دامورتيسمون لا فالور دوريجين ديالو تتبقى ثابته، يعني لو كو باش شرينا لا فالور دونطري تتبقى ثابته دان اكزرسيس ا لوطخ، الا درنا لامورتيسمون اللي تيسمى لامورتيسمون كونستون. داكور، يعني تتبقى بنفس القيمه، ميم سي ان ما تكون، ميم سي ان واخا القيمه ديال داك الماتيريال دو ترونسبور سيبوزون انه تزادت كاع القيمه ديالو في السوق ما تتهمناش، يعني البلو فاليو ولا الموان فاليو ما تتهمنا، تتكونطابيليز هذيك في الريزولتا، ميم سي واخا زادت القيمه ديال داك ليموبيليزاسيون واخا نقصت القيمه ديالو جو كونستات ما تنديرش لي ريفالياسيون او كور دو ليكزيرسيس. بالنسبه للمبدا الخمسه هو البرانسيب دو بريدونس. اش يقول لي؟ مبدا الاحتراس. هذا البرانسيب اش يقول لي؟ تقول لك ميم سي مثلا عندك واحد لا شارج الي بروبابل. شنو هي واحد لا شارج بروبابل؟ توقعتي انك غادي تكون عندك واحد الخساره، مثلا واحد الكليون بعتي ليه المارشونديز، بعتي ليه السلعه كليون، حيت الكليون كاينين دو تيب، كاين الكليون فيديل والكليون دوتو ليتيجيو، الكليون دوتو ليتيجيو هما اللي وصلنا معاهم المحكمه او مشكوك فيهم. واحد الكليون بعت ليه واحد لا فالور، واحد المارشونديز مثلا 100,000 درهم، ولكن هذا الكليون عنده دي بروبليم فينونسيي، دونك ما غاديش يقدر يخلصني، شكيت انه ما يقدر يخلصني، دونك تنكونستاتي اون بروفيزيون، يعني ان هذاك المبلغ ديال 100,000 درهم واحد 30% ما غاديش نتخلصوا فيها، توجور المبلغ تنقولوا اور تاكس، هاد البروفيزيون تيتحسب اور تاكس، دونك جو كونستاتي شارج ديال داكور، جو كونستاتي شارج، دونك جو كلاس بعداك هذاك لو كليون، عاد من بعد تندوز لك لا دوتاسيون سيتادير البروفيزيون. تقول لي هذا هو اللي تقول لي البدء ديال البريدونس، يعني الا كانت هذيك لا شارج هي المتوقعه انا غادي نكونستاتها قبل ما توقع، جو كونستات الا وقعت غيالمون راه سي بون، راه حميت نفسي كشركه، الا ما وقعت ندير لي لانولاسيون سيتادير ريبريز، دونك تنديروا بحال قلنا ما وقع والو. داكور، في لاني سويفونت. بالنسبه لي برودوي نو تاتي غيالمون يعني انكيسي هذيك البرودوي، يعني مثلا بعتي المارشونديز ما يمكنش نقولوا غادي نتوقعوا نبيعوا المارشونديز جو كونستاتون كونطابيليتي انني غادي نبيع مثلا 100,000 درهم، نو تنبيع عاد اش نكونستاتي البرودوي في لي شارج اللي عندنا. داك الكيستيون ديال بريدونس. برانسيب 6 لو برانسيب دو كلارتي، يعني اشنو هو الكلارتي؟ هو الوضوح، مبدا الوضوح، يعني توت لي زوبيراسيون ولا لي زانفورماسيون اللي تيكونوا عندنا في لي زيتا دو سانتيز ولا دون لي كونت ما يمكنش يكونوا عندنا دي كومبونساسيون. شنو دي كومبونساسيون؟ مثلا انا شريت ماتيريال انفورماتيك ان اورديناتور وشريت لي فورنيتور دو بيرو، ما يمكنش انا غادي ندوزهم في كونت واحد، في واحد الكونت تنقولوا مثلا كونت ديال مثلا ماتيريال ترونسبور ندخل معاه لي فورنيتور، نو الماتيريال ترونسبور عنده الكونت ديالو، الماتيريال انفورماتيك عنده الكونت ديالو، يعني سكنابي لي موبيليزاسيون على كلاس 2، ولكن لي فورنيتور غادي يمشي لكلاس 6، حيت الماتيريال ترونسبور غادي يبقى عندنا بلوس دان نو سيتادير 5 ans، ولكن الماتيريال لي فورنيتور دو بيرو تيدوزونا اقل من سنه، دونك شارج، يعني كل حاجه غادي نوضحها. مثلا شريت مات المارشونديز، une partie تشرات بار شيك بانكير، une partie تشرات بار اون اسبيس سيتادير لا كيس، اي une partie ا كريدي. دونك يعني ملي تندير انا لومبلوا هو شريت المارشونديز جو ديبيت مارشونديز، ولكن في البايمون ديالهم ولا لا دات اللي غادي نكونستاتي خصني نديسباتشي، يعني نفرق هذه، اون بارتي غادي تمشي لا بنك يعني شيك بانكير، اون بارتي غادي تمشي لا كيس سيتادير لا كيس اسبيس لا كيس، و اون بارتي تمشي للفورنيسور، بمعنى الفورنيسور مازال عندي اون ديت شي الفورنيسور. dernier principe هو البرانسيب d'importance significative. شنو هو l'importance significative؟ يعني اي معلومه اي انفورماسيون اللي قادره انها تاثر في لوبينيون ديال ولا لي ليكتور ديال لي زيتا دو سانتيز، قلنا البيلون ولا سي بي سي ولا ليتا دي سول دي جيستيون ولا طابلو دو فينونسمون ولا ليتيك، خاصها تكون عندنا في المعطيات. داكور، ما يمكنش انا جو كونستات في لا كونطابيليتي واحد لا شارج وما عنديش لا فاكتور، ما عنديش واحد لا بيس جوستيفيكاتيف، ضروري تنعتمدوا على لي بيس جوستيفيكاتيف. ما يمكنش انا جو كونستات. نعطيكم ان اكزومبل، مثلا عندكم لي سالاري، عندكم دو سالاري، واحد رسمي واحد بيرمانون يعني عنده لا سينيسيس ديالو عنده الحقوق ديالو، وواحد بحال تنقولوا ماشي فاكاسيون تنقولوا اوكازيونيل، يعني تيكون بحال قلنا ما تيخدمش يوميا، ما مرسمش بالدارجه، ما مرسمش. دونك عندكم الحق بانكم تدوزوا في لا كونطابيليتي سورمون لي سالير ديال لو سالاري اللي بيرمانون اللي مديكلاري في لاسيني، لوطخ تعطيوه لو سالير هكذا، يعني كيف تنقولوا حنايا في النوار، ما كاينش شي دوكيمون، دونك ما عندكمش الحق انكم تدوزوا في لا كونطابيليتي.
داكور. شريتي شي سلعه وما عندكش لا فاكتور ديالو، دونك ديك السلعه ما يمكنش دوزها في لا كونطابيليتي، خصكم اون فاكتور. داكور. دونك هنا يعني ضروري من لي بياس جوستيفيكاتيف. داكور. سواء يقدر يكون فاكتور، يقدر يكون بون دو كاس، يقدر يكون شيك، يقدر يكون بيلتان دو بي، داك الورقه ديال الاداء ديال البيرسونيل اكسيتيرا. دونك هاد لي برانسيب اذا تجمعوا بسبعه تيعطونا واحد ليماج فيديل دو لا سيتياسيون باتريمونيال دو لونتربريز.